اكبر غلط درتيه في حياتك انك علقتي هذا التعليق ليا انا. بوزبيرة هي في الجزائر، انا مواطن مغربي، المملكة المغربية. بوسبير كاينة في الجزائر، و village اللفت كاين في الجزائر، وعين الترك كاين في الجزائر، وشمس الدين مني قال 8000 دار تفتحات في الجزائر العاصمة فقط عندكم في الجزائر. حنا عايشين في مملكة 2 مليون حامل لكتاب الله سبحانه وتعالى، وهذا الشيء ماشي انا اللي كنقول. دير واحد البحث بسيط في جوجل يعطيك من هي الدولة رقم 1 من حيث حفظ للقرآن الكريم. داكشي عندكم في الجزائر. اما انا مغربي، انا ماشي جزائري. وشي حاجه ملي كتكون عندكم لقرون قرون صعيب انك تصلحها بجرة قلم. وعاشت المملكه المغربيه الشريفه. Peace.